الآن أصبحوا حتى الرجال الآن ثيابهم كاسية والنسوان ثيابهن عارية، ولا هذا الموجود. والسبب نحن الرجال قصرنا فيما يجب علينا من تربية نسائنا. نحن الرجال قصرنا فيما يجب علينا من تربية نسائنا باللباس المحتشم، بالعباءة المحتشمة. فأنت راعي مسؤول عن رعيتك، علمها الحشمة، وإذا انفلتت أصلحها. لابد أن ترى منك غضبا من هذا الفعل، لا تكن أنت راضي وخذي من المال واشتري ما شئت، لا، انصحها أن تشتري اللباس الساتر المحتشم الذي ليس فيه زينة، وإذا رأيتها فامنعها وأدبها، امنعها من هذا اللباس وأدبها أن لا تشتري لها مرة أخرى مثل هذا اللباس. كن رجل تقوم بما يجب عليك من جهة الله، لا من جهة أنك متسلط لك القوامة، لا، من جهة أن ينقذك الله يوم القيامة من أن يحاسبك على انفلات نسائك باللباس. هذا هو الواجب. فإذا ذهبت للسوق تشتري اللباس الحسن، حتى لو ما ذهبت معهم يعرفون أنك دائما هذا تبحث عنه لأنه يرضي